السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ ان شاء الله بالف خير. رجعت لكم بفيديو جديد، ان شاء الله يعجبكم يا ربي. طبعا مثل ما جاي تشوفون محاكي التغريز، okay، يعني mud runner. راح تشوفون الفيديو، ما ادري شنو راح نسوي. طبعا راح يكون المرشد سامر، اي طريق غلط ما ادري شنو راح اسبه، او انتم هم سبوه بالتعليق. طبعا صورنا فيديو وسامر ما شاء الله عليه يندل الطرق فحذفته. لا لا سامر، لا والله. يلا بسم الله، توكلنا على الله. الله يرزقنا ان شاء الله. روح روح، عين الواردة، عين الواردة. ها شنو هاي؟ ما طقت سامر، اكو حشرت. oh fuck يا اخي، هاي طويلة، هاي حشرت بالش اسمه. ثواني، اوقف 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 لي، اوقف لي، سوي هيك. هذا okay. طبعا اللي اتذكر انه انتم طلبتوا من عندي Euro Truck Simulator او محاكي الشاحنات، فممكن ننزلها، فعادي يعني ورا هاي. زائد محاكي الحوادث، يعني ما ناسيها. صحيح قلت لكم قبل وين، يمكن قبل 3 اشهر ما ادري ايش ولا شيء. انت اخوي اصبر لي، كان ما جايبك، اصبر لي. لا تقولي ما صارت. هي مو شوي اللي قدام. سامر ارجوك ارجوك. كذب. oh my god شباب، تخيلوا صورنا ساعة كاملة. شنو كاميرا خلفية؟ كاميرا خلفية. خلفية، اي كاميرا خلفية. ليش ما اصير انا؟ عدلها عدلها، خاف ما عدلها. لا عدل، وخر وخر برا عني. اي هسه اي واخيرا. ساعة كاملة نصور حرفيا، بس نفتر بالعالم، نريد ندور المكان اللي ناخذ من عنده فيديو. ها. يلا تعال اخوي تعال. يلا بسم الله، توكلنا على الله. عندك بنزينات؟ نص، فما ادري طريق بعيد. شوف. اذا على طريقنا بنزين خانه خلينا نفولها. اذا وقفت السيارة بينا موجودين جواوي. يا اخي انت جواد يا اخي، كم منك. هالتراب شوية مو ثخين. صاير خفيف. قيمة نجفية. صدق يا ولد، والله عاد الشقة القيمة النجفية مو شكلها صص. مو شكلها مشبوه يا اخي. البارحة قلت الصديقي قال لي لا يا اخي لا تحكي، يعني كل حب والاحترام، ترى انا احب القيمة النجفية صراحة، بس انت شنو رايك سام؟ انا رايي مثل رايك. عين الباردة غير يغرز طرقاعة. عمي شنو اشرب المي شرب. تشرب المي؟ ايش دخل المي؟ هسه يجيك وتفتهم. شوف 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 شوف، صير creative تمام، حتى بالقيادة لازم تصير مبدع، مو مثل سامر. شفت يجي منا، شوف حتى شنو هذا اسرع الك. لا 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 لا. creative، اللهم لا شماتة. يا اخي creative creative ونكون هسه اربطني يعني بظهر السيارة اقصد. okay اي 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 اوقف اوقف. هذا يا رب يا رب يا رب اقدر يا رب. دوس فيه وشيلها. ما تقدر. لا سامر لا. اخوي بخشبة واحدة انت تقدر. والله اتوقع هيك. يلا يلا ان شاء الله ان شاء الله هاي تركز عليها سامر، ركز من تشوفني استنطق قل لي تمام. ان شاء الله. طبعا شباب قررنا نروح نفول بنزين، لانه البنزين حتى لو مثلا حملنا شو اسمه ما راح يكفينا. ايش قد؟ 105 لتر، فمستحيل يكفينا. يعني هسه هذا راح نروح باعتبار والنوبه نرجع، فهذا كله مخلص. 105 لتر عندك؟ اي شفت ايش قد عندك؟ 75. لا 70. ما هي. okay يلا فولنا. طبعا لازم نمشي بالاطراف. ايش تقصد؟ ايش تقصد يا خرا؟ ايش تقصد؟ ما اقصد شيء. طبعا هسه احنا متجهين لل شو اسمها سامر؟ لل log station اللي هي نحمل بيها خشب. طبعا مساعة يعني الله يصلح سامر، يعني مثل ما شفتوه بسرعة انقلب. okay جاي دمج سامر، سامر سامر. مشكور. okay okay ما صار شيء، ما صار شيء، عادي عادي. لوف كامل وبعدين نحمل. يعني قصدك افتحها؟ انا ما فتحتها ترى. لا، افتر افتر. اي، فهمت قصدك، بس افتح الهاية. شلون تحمل؟ ونفتح الهاية. ايوه اخي، شو طول يا اخي. الو الو سامر. عشان هاي okay position. يلا يلا اطلع سامر، هسه تركز ركز بالشارع، لا تظل تتفلسف. منا منا bro. خلي اشوف الطريق ما غلط. يلا روح روح عادي. يلا عاد نوصل والله كريم. اي. اي، مو دير بالك، هنا اكو جسر صغير. easy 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 يا بعد طي. يا انا قدام. اي، شفتك شفتك. شفتك كذا. shut the fuck up، قناتي محترمه يا اخي يا بعد طي. طبعا انا راح احاول انوع لكم بالمنظور، ساعة مثلا داخلي، ساعة خارجي، ورا اللقطه. يعني مثلا هسه هاي اللقطة ما تحتاج لها خارجي، يعني جاي تشوفون. ان شاء الله ما تنقلب ورانا واحنا ما ندري. يا رب روح. لا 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 لا، اليكس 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 اليكس. ها ها، يا اليكس، منو اليكس؟ الو. يا اليكس. اوقف اوقف، ها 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 ها، وين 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 وين؟ سامر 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 سامر، بشرفك لا. وقف وقف. اوقف اوقف سامر سامر. راح انتحر. سامر، لا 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 لا، اصبر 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 اصبر، اوقف اوقف اوقف. لا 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 لا، اوقف اوقف، لا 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 لا، اوقف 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 اوقف، اصبر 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 اصبر. تمام، ارتبكت، لا تسوي اي شيء سامر، تمام؟ سامر سامر، لا تخليني ارتبك، مو انا ترى هم نفسك. اصبر اصبر، يا رب يا رب يا رب، طيني مجال بس، اعطيني وقتي، اصبر لي هسه انا انقذك، اصبر. اقول لك انا وضعية البيت. روح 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 روح، مالك شغل مالك شغل، اصبر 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 اصبر. انا لا واقع الخشب ولا انا واقع، شو السالفة؟ اوقف اوقف اوقف، عادي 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 عادي، اصبر اصبر، كله طبيعي، اصبر. يلا سامر، في امان الله، الله يا رب يا رب يا رب يا رب. لا لا، جاي يسوي. لا لا، اوقف اوقف سامر، اوقف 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 سامر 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 سامر، لا تطيعني سامر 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 سامر، اوقف اوقف، لا لا، بشرفك شرفك سامر، والله ما لي حيل اعيده سامر، اوقف لي اوقف لي، لا اسكت اسكت، لا تنفس لا تنفس، لا خليني اشتغل سامر، خليني اصبر. اها، هسه لوز، هسه اربط العربانه، اربط بالعربانه، خليني اسحبك. لا مو غلط غلط غلط، هاي غلطه. ها انعدلت؟ عمي شني والله. اوقع. يلا روح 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 روح. ها ها، اوقف كافي. يلا روح. لا لا، بشرفك لا. اربط اربط اربط، ارجع اربط ارجع اربط ارجع اربط سامر. ها. ارجع اربط. هاي هاي. زين، انا شلون راح اطلع؟ ها؟ صدق انت شلون؟ اوقف اوقف اوقف، اقدر لها، اصبر اصبر. بس هي شني؟ السياقة ما يحتاج لها، انت اطلع اطلع بس شوي، اطلع وخر عني، خلينا نعطيني مجال. السياقة ما يحتاج لها ارتباك، ما يحتاج لها شو اسمه، يعني مو اي واحد، تمام؟ اعطيني مجال، اعطيني مجال، اعطيني مجال، هدوء هدوء تام. Okay okay. عم طرقاعة. طرقاعة اللي فات تكون ان شاء الله. بشرفك شلون انقاذ؟ والله العظيم انقاذ رهيب والله العظيم. ومستقبلك مرشد. عمي لا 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 تشكرني لا تشكرني لا تشكرني. ايه، وهنا لازم ادوخ شوية، لان هنا مقفول كل شيء، فلازم انا ابتكر الطريق. طبعا شنو يقصد بالمسدود؟ جاي تشوفون يعني الطريق ما طالع بالخريطة حتى يعني تكونوا بالصورة. شو طبعا سامر سياقته مو كل هاي، شو هيك ما يعرف يتفادى، فهو دائما كل المصايب من عنده. شوفوا مثل هسه هاي، شوفوا هنبتها بالشجرة، عربانه مال مطي ما اعطيك، مو سيارة. عشان اخوي شو طلعتنا على الشارع؟ مو زين. خلينا نشوف هذا الشارع وين نهايته. Oh shit. Okay، اتوقع اها، ايوه، وينك؟ وراك وراك. تعال ناخذ الراية السوداء. Okay، روح خذها، خذها انت. بس ناخذها، اتوقع ينفذها الطريق. اي، هو راح يلا. ينفذها. عاد يلا. طبعا شنو يقصد بالرايه السوداء هاي هنا؟ اي. اي. شوفوا. فتحت. من خذاها انفتحت منطقة كامله، فهسه احنا راح نشوف الطريق كامل. عين البارده، عين البارده عليك. لا، هي مو لازم نرجع. ها. الطريق مسدود. Okay، انا راح افتر من هنا لما انت شو اسمه شوف الطريق. هو انا شلون افترض؟ اي، افتر انا، ايش عليك بيه؟ انا حددت وكنت قدام وما عندي شغله، كملت وجيتك وانت بعدك. اوقف اوقف سامر، اصبر. آه. لا لا لا، سامر سامر، يا اخي ايش سويت؟ ايش سويت؟ ليش ليش؟ اسحب اسحب، صدق اسحبها من جوا سامر، اسحب اسحب اسحب، اي اسحبها اسحبها، اي روح ارجع ارجع ارجع. عليك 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 كيف. ها هي تقدر تلوف. يا اخي والله العظيم مطي اللي قال شو اسمه يحتاج لتريله، والله العظيم حجله، شايف هاي الحجله مال جالي تفيدنا. ايه، واخيرا ارتاحيت يا اخي. احكي، قول يمنى يسرى يسار. تعال يمنا، تعال. لا، بعد وقت، بعد ما اقدر يا اخي. الله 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 الله، والله هذا الشارع خريه. سامر، متاكد شارع زين؟ لا، هذا زين، هذا اللي جاي، شوفه حتى مبلط. راشي بمادة السبويس. الله. اخ، دمجت. Nice. ما عليك، الطريق زين. Oh my God سامر. صار له انت تمشي على طرف، امشي عدل. Okay، لا لا، جاي امشي امشي، روح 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 روح. روح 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 روح. يحتاج افتح خرائط جوجل. اوقف، روح، مو هسه، مو وقتك مو وقتك. يا انا قدامنا. سام سام، راح تنقلب راح تنقلب راح تنقلب راح تنقلب. عليك. وقف. ما عليك. وقف. ما عليك ما عليك ما عليك ما عليك ما عليك، السائق يدبرها. ها ها اخوي سامر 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 سامر، لا لا لا، اوقف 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 اوقف، اربط اربط بي اربط بي. Okay، يلا روح روح، مع العلم هاي ما راح تفيدك، ما راح تفيدك، بس يلا روح روح. إيه. روح روح روح. يا ما تقصر. روح روح. بس روح. احس. ها، راح ادفعك، روح. اي، يابا لو ما دفعتك كان ما طلعت. روح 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 روح. يابا هي لو الحمولة ثقيلة لو الطين مو زين، واحدة منهم. لو احنا ضقا، روح، خايف اكثر من اللازم، ايش بيك؟ هو انا اقدر امشي ساعة دايس W. ايه، سامر سامر، اقف. Oh my God. اطلع اطلع اطلع، روح روح، اي اي اي، روح روح روح، اجت اجت. روح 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 روح، اطلع، امشي امشي. ما امشي، امشي. اقدر، وين الفكرة؟ ما اقدر. يا اخي تقدر، مو وين مشيت؟ انت مشيت. يلا روح. يسرى يسرى، وصلنا. شنو هذا الصوت؟ شنو هاي الاغاني؟ Copyright يا خرا. Finally، والله ما اصدق. اي سامر. اسحبني اسحبني يا خرا. What the fuck؟ Oh my God، حاط side brake سامر يا اخي، بس هم والله هم ما جاي تمشي. اوه، بنزيني بنزيني. سامر، وخر وخر، بنزين، وخر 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 سامر، ولك وخر، راح تطفى السياره. ايه هسه. يلا وخر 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 وخر، حتى لو تقطفها وخر. ولك وخر، راح تطفى سيارتي. إيه. واخيرا، ايه، finally، what the fuck، شنو الاغنية اقول لك سيرجيو بعد ما تمشي. خوي تولي تولي، هذا امشي كملنا. طفت السيارة. لهنا انا اكون وصلت لنهاية هذا الفيديو. طبعا اتمنى الفيديو عجبكم ان شاء الله. اذا عجبكم like، واذا ما عجبكم dislike عادي، صح انتم ما راح تشوفونه بس انا راح اشوفه. زائد سامر، عندك قناه، عندك شي اشياء تريد تحطها بالوصف حتى اقول لهم اذا يحبون يتابعونك؟ اوقف، انا شعدي؟ شوفوا، اذا تردون تحبون تتابعون سامر راح تلقون يا انستغرام يا قناة يا اي شيء بالوصف. شكرا لمتابعتكم، في امان الله، bye bye.